اهلا البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غادي نقدم معكم هاد la tarte. راه déjà حضرت معكم la génoise في الكوكوط بدون زيت بدون خميره كيماويه، كيجي غزاله. نتمنى تبقاو معايا لاخر الفيديو. الحاجة عندي هنايا شوكولاط اسود من النوعية الممتازه، وعندي هنا واحد الكاسرون اللي غادي ندير فيها الكريمة السائله. عندي هنايا 700 مليلتر، ما يعادل 5 الكؤوس ديال العنبه. كنحاول نعطيكم زعما بالعبر الكؤوس، بزاف البنات ما كيكونش عندهم باش كيعبروا. وبالنسبة للشكلاط يديروا paquet كاملة صغيره. صافي، غادي نديرها تغلى على البوطه. صافي، هنا من بعد ما غلات لي la crème ديالي، هنا غادي ندير الشكلاط من بعد ما قطعته. صافي، وغادي نضيفها سخونة. ما غادي نحركها ما حتى شي حاجه، واحد 5 دقائق وعاد نحركها من بعد ما غادي تذوب معايا الشكلاط ان شاء الله. كما كتشاهدوا راني خديت السلوفان او شي بلاستيك غذائي، ضروري خصني نقيس به الشكلاط كما شفتوا. صافي، وغادي ندخلو للثلاجه حتى لغدا ان شاء الله وغادي نخدموا به. دابا من بعد ما دازت الليلة كاملة على هذا الكاناج هذا اللي حضرته معاكم، صافي غادي نطربو. دابا غادي نطلعو. كما كتشوفوا خليت الكريمة ديالي كتطرب، خصها تطرب مزيان، خصها الخاطر نيت. صافي، هنا خديت الشكلاط من النوعية الجيدة كيف كنقول ديما، وخديت هذا ال moule هذا ديال الحروف. صافي، وانا غادي نديرو في الثلاجة على ما يجمد، على ما نكون انا حضرت ان شاء الله هاد la tarte هادي معاكم. هو غادي يكون جمد باش غادي ندير السمية نتاع ولدي. وخليكم معايا لاخر الفيديو، ما تمشيو فين. صافي، دابا كيكون على هذا القوام هذا كما كتشاهدوا متماسك. عندي هنايا هاد الادوات كما كتشاهدوا، كنقول لهم الادوات انا غير dépannée مع الحجر الصحي كما كتعرفوا، ما صافي قلت نديرها بيديا هاد la tarte، واخا اول مرة كنديرها الصراحة وصدقت معايا الصراحة زوينة بزاف. بالنسبة لل sirop انا راني درت الحامض، درت واحد الحامضه ودرت معاها الماء ودرتهم على عافية مهيله في كاسرونه، ودرت عليهم سنيده وخليتهم حتى غلاو مزيان، وبها باش سقيت بهم. وخصنا نسقيوها مزيان باش تجي معنا رطيطبه. صافي، وكنبقى ندير داك la crème اللي حضرت معاكم. كما كتشوفوا كتجي متماسكة. وخديت الكركاع واللوز، بامكانكم ديروا الشوكولاط ولا ديروا حتى شي حاجة، كيبقى اختياري. صافي، كنستمر بنفس الطريقة، كنبقى ندير ال sirop موراها la crème كيف ما قلت لكم. كما كتشاهدوا راه كندير ال sirop، كنستمر بنفس الطريقة، كندير la crème ونولي ندير اللوز والكركاع. وراه اول مرة الصراحة كنديرها، راه قلتها لكم قبيلة وكنعاود نقولها، مولفه كندير les tartes ولكن كنديرهم عادي، اما هذه ديال الكاناج وهذه اول خطره كنديرها الصراحة. يعني حتى شي حاجة ما صعيبة، ما نصعبوهاش على راسنا مع هذا الحجر. قلت علاش لا ما نديرهاش، والصراحة صدقت ليا. المهم استمريت كما شاهدتوا حتى كملت كلشي الطبقات. انا هذه درت فيها 4 ديال الطبقات. صافي، دابا غادي نحاول نلبسها كاملة بالكريمه اللي عندي. وكيف كنقول لكم وكنعاود لكم، شوفوا الكريمة كيفاش جات متماسكة وكتساعد الصراحة في الخدمة. غير هو السر ديالها خصنا ضروري تبات او تبقى على الاقل، يعني نخدموا واحد 8 السوايع. يعني الا بغينا نخدموا بها نديروها في الصباح ونخدموا بها في العشية، ولا اما تبات في الليلة كاملة في الصباح نخدموا بها. صافي، كنلبسها كاملة وخصها الخاطر وغير بشوية علينا، والخاطر هو كلشي. صافي، غادي نستمر كما كتشاهدوا بهذه الطريقة هكذا، كنلبسها الكريمة وغادي نحاول نفينيها غير بشوية، وحتى شي حاجة ما صعيبة كيف قلت لكم. المهم راه الفيديو كيشرح نفسه بنفسه كيف كنقول ديما. غادي نحاول نمسح دوك الجوانب ونفينيها كاملة ونتلاقاو. المهم بعد ما فينيتها كما كتشاهدوا، هنا خديت الشوكولا العادي ودرت ضفت عليه الحليب. بامكانكم تضيفوا الكريمة السائلة، انا ما بقاتليش. صافي غادي نخليها حتى غادي تبرد شوية باش ما تفسدليش الحلوة ديالي. صافي وغادي ندير هنا، نحاول ندير واحد الدميعات. ضروري البنات خص هاد الكناج يكون دافي، ما يكونش سخون باش ما يفسدليش ديك الكريمة. صافي وغادي نحاول غير بشوية، كنحاول غير بشوية ندير هاد الدميعات. يعني عيني ميزاني، كندير كنضغط ضغطه بالجهد وضغطه بشوية باش كيجيوني دوك الدميعات، وحده هاوده بزاف وحده لا، باش كيعطيو ديكور. وصافي وراه تزيين هو كلشي، العين اللي كتاكل. صافي غادي نستمر بنفس الطريقة حتى غادي نكمل كلشي. هنايا عندي الشكلاط، المهم غير باش كنزينو من الفوق، بامكانكم تخليوها هكاك، انا بغيت نضيفهم كاضافه وصافي.